يا اهلا وسهلا خواتي، شحالكم؟ ياك لاباس؟ نتمنىكم كامله تعودوا بخير وعلى خير. احنا مازال مسخين برمضان مازلنا صايمين ولله الحمد. الحمد لله. شكون اللي صايمه، شكون اللي ما صايمه؟ وصراحه والله لا ولفنا اجواء رمضان، ولكن درك جاني الصيام احسن، لا من ناحيه التوقيت بحكم انني كنمرق من الخدمه وكيشيط لك الوقت، يعني لا داني لا 9 قل 20 قل 4 مزيانه توجدي الفطور على خاطرك. وحتى الا بغيتي تمرقي ورا الفطور تمرقي، تقضي اغراضك، تمشاي، تسدري. صراحه زوين الصيام درك في شوال، خصوصا يعني الاجراءات ديال الكوفيد مبسطه شويه درك، يعني نقدروا نمرقوا ورا الفطور. ومزيان خواتي، هون اللي نبارطاجي معكم واحد هادو لي نيوغيت ديال البطاطا، ساهلين وبسيطين. فيهم بطاطا مسلوقه، درت فيها شوي من الملح والابزار وربيع كي شفتوا معايا في الطريقه، ودرت شويه ديال الفرماج محكوك والزيتون باش نسمتها. الا بغيتوا ديروا فيها اتون ديروه، كتجي زوينه. انا موالفه نديرها باتون، غير هذا النهار قضيت وصافي درتها نسمتها شويه بالزيتون، كيجوا ساهلين وزوينين في الفطور. صافي. ومن بعد اخواتي احسن تشوفوا معايا الفيديو تشوفوا معايا الطريقه في الفيديو. خليكم معايا اخواتي في الفيديو. اخواتي، هون اللي نوجد هذو اللي كيش صغيرين زوينين وسهلين. كيف نقول لكم؟ يعني كنختار انا اسهل طريقه. راني دائما اخواتي نقولها لكم، ما تضيعوا الوقت في الكوزينه، خصوصا انا ان شاء الله لا لين نفطروا ولا نمرقوا. راكم اللي تشوفوا معايا التفاصيل في الفيديو. بديت الاصلاحات في الكوزينه وماشي نلود الفران ولا فيسيل، فران اونكاستري. بديت الاصلاحات في الكوزينه اللي نعت لكم التفاصيل كامله ديال الكوزينه اون ديطايي، كل حاجه بثمنها وكل شيء في الفيديو الجاي ان شاء الله. اما هذا الفيديو فقط لا فسرت لكم وعلمتكم. المهم خواتي، هذو لي كيش راه نورمالمون كندير فيهم الموطارد، غير هذا النهار ما كانت عندي الموطارد، ودرت ديك لاصوص ديال البرجر جات زوينه بهم. صافي لاصوص ديال البرجر واتون وشويه ديال البيض والحليب، كتدخليهم الفران حتى كيطيب لك داك البيض والحليب، كيحمروا هما شويه كتمرقيهم. خليكم معايا الطريقه مبسطه في الفيديو.
خواتي هون هذوك لي نيغيتس ديال البطاطا. والله عرفتوا شنو معقوده. من قبل وانا لويد سميتها معقوده ولكن بطريقه ثانيه، طريقه موديرن زعما. شوفوا اللي ديروها في البيض وديروها في لاشابليغ هو داك الخبز يابس كيكون محكوك، ولكن انا ما كان عندي درت بالسميده كيف كنقول لكم دائما قضوا، وجات زوينه بالسميده. راه شوفوا الطريقه معايا سهله.
اخواتي هون هذوك لي كيش ديروا لهم لا شو البيض والحليب، ولكن شويه يعني ما ديروها لين زعما لين يفيض لك الحليب، وكديري لا شويه لانه البيض والحليب انفو كتدخلهم الفران ينتفخوا. ومنين يمرقوا ان شاء الله من الفران راه راني نعسهم لكم دريك. منين يمرقوا من الفران منين تمرقوا من الفران ديري لهم الفرماج، طفي الفران ودير لهم الفرماج ودخليهم الفران غير يذوب هاك الفرماج باش ما يقساو لك وما ينحرق لك الفرماج. وراه لي نيغيتس كيجو زوينين صراحه، غير جربوهم على حسابي، طريقتهم سهله وساهلين. هنا واحد طويجين ديال الكبده كنشحروا، كاين اللي تعجبو كاين اللي ما تعجبو. المهم فطور سهل وسريع وبسيط بالعاجله. كيف شفتوا في الفيديو راني يدهاك ويدهاك ويدهاك، كنحاول ندير كلشي بالعجله بيا ان شاء الله. باغا نمرقت لكم لينا نبدا رحله البحث عن فران، لان السيمانه الجايه ان شاء الله عندي لي موديفيكاسيون في الكوزينه لين بارطاجي معكم الكوزينه كامله، وان شاء الله ربنا اللي نحاول نكملها. خليكم معايا اخواتي في الفيديو. ايوا اخواتي هون ان شاء الله اللي نقول لكم بسلامه، واللي صايمه شوال الله يتقبل منا ومنها، والله يسر علينا وعليكم ان شاء الله، والله يسهل علينا وعليكم كل ما صعبت في الدنيا، والله يرزق كل وحده منكم الصحه والسلامه. الصحه والسلامه الصحه والسلامه هي اهم شيء في الحياه. ملي كتعود عندك الصحه هي اللي كتقدي ديري بها كل شيء. زعما اللي خطاتو صحته راه خطاتو الدنيا ولله الحمد. الحمد لله اخواتي بصحتكم وراحتكم. هنا لينا عندكم لقطات من المسائل اللي كنت باغا نشري صراحه لافيسيل والفران، ولكن عقبنا شرينا الفران. ان شاء الله فيديو جاي في لي موديفيكاسيون ديال الكوزينه اللي نشرح لكم كل شيء. اعاننا واعانكم الله.